السلام عليكم l'équipe، ان شاء الله كامل تكونوا بخير. درنا لكم live باش تشوفوا على المباشر ارضية الميدان تاع ملعب براقي. كما راكم تشوفوا، ما شاء الله، ارضية واجدة ومحضره، كامل الفرق، بسم الله ما شاء الله. حبينا نقولوا برك ان شاء الله كما يقولوها، الناس اللي تخدم وتمد كل قدراتها على الملعب هذا، ان شاء الله الشعب تاعنا كي يجي ليه يستحفظ عليه ويقوم به ويتهلا فيه، خاطر هذا بالنسبة لنا حاجة جوهره، جوهره لازم نخبوها، نستحفظوا عليها، نحافظوا عليها باش تكون شرف لينا، باش لا كتب ربي ان شاء الله مور الشان تكون بطولة افريقية كبيرة لهنا وكأس افريقيا تحضر لهنا في ملعب براقي. علاش لا؟ لا، لانه ملعب جميل ونقدروا ان شاء الله باذن الله على احتضان اي مناسبة رياضية في هذا الملعب. قعدنا حاجة واللي هي نحافظوا عليه ونقوموا به. ارضية الميدان حبينا نحبطوا نشوفوكم ارضية كيفاش راهي، بسم الله ما شاء الله. l'équipe راهم متهليين فيها. وقايمين بها كل يوم، كل الوسائل. بإذن الله ربي يوفقنا ويوفق الجميع على اعتناء بهذا الملعب. يكون جاهز لكل المباريات ان شاء الله القادمة، عسى ولعل ان شاء الله تكون كاس ابناء الجزائر، وربي قدرنا ويوفقنا وربنا على المواصلة ان شاء الله. تحيا الجزائر، تحيا الشعب، تحيا الشعب، تحيا الشعب، الى الامام ان شاء الله. نحط لكم les vestiaires تاع les joueurs، voilà، بالطبع التوشات الاخيرة، الدقائق الاخيرة، باش يبداو يقوموا بالتنظيف ونزع الكراسي، يقول نزع النيلون من الكراسي. voilà، ما شاء الله. ان شاء الله باذن الله كل خطره ندير لكم فيديو جديد وتكونوا على دراية تامة وش راهو يحدث في الملعب، كيفية القيام به. Bon courage. من فضلكم برك يرجى نشر الصفحة هكذا باش la page تاعنا بان بلي راهي officielle، وبالطبع حنا كل خبر جديد راح نبارطاجيوه معاكم من هنايا هكذا باش تكون حاجة رسمية بإذن الله. دمتم.